من قال هلك الناس فهو أهلكهم، يعني أكثرهم هلاكا. حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. كون امرأة واحدة خرجت على مسرح وفعلت فعلة غير لائقة ما يجوز أن نعمع المجتمع بأسره ونصف بأوصاف غير لائقة. مجتمع ساقط، مجتمع فيه لا يخلو مجتمع مجتمعات من خطيئة. حتى عصر النبي صلى الله عليه وسلم أقيم فيه حد الزنا وحد القذف وحد شرب الخمر، ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يسبهم أو يلعنهم أو يصف بأوصاف غير لائقة. لا تكن عونا للشيطان على أخيك. الآن نسمع عن هذه المرأة الله يغفر لها، نسمع عنها عبارات غير لائقة ساقطة عاهرة. لا تكونوا عونا للشيطان على أخيكم. يعني هذه يوم القيامة تأتي تحاجك يوم القيامة يا رب قذفني، والقذف من كبائر الإثم. وإذا كانت امرأة فعلت أو أخطأت، عندنا الحمد لله أكثر من 12 مليون امرأة محجبة في بيتها. مجتمعنا بخير. الله يصلح المسلمين. اللهم صل على محمد.